تسريبات جديدة أخطر من كل ما سبق، لا تعيد فتح ملف جيفري أبستين فقط، بل تكشف أن ما كنا نعتقده نهاية القصة قد لا يكون سوى بدايتها. من كسوة الكعبة إلى غرف المراقبة، ومن علاقات سياسية رفيعة المستوى إلى تسجيلات اختفت في أكثر اللحظات حساسية، نحن أمام شبكة معقدة، خيوطها تمتد عبر المال والنفوذ والأسرار وربما التستر الدولي. في البداية، ومع عودة الحديث عن وفاة أبستين داخل زنزانته، عاد سؤال قديم بقوة: هل مات أبستين فعلاً أم أسكت الملف عمداً؟ هذا السؤال لم يعد مجرد نظرية مؤامرة، بعد أن كشفت وثائق حديثة أن نظام تسجيل الفيديو داخل السجن تعرض لعبث مباشر، حيث أزيل القرص الصلب الخاص بالكاميرات في توقيت حرج، ما أدى إلى اختفاء جميع اللقطات التي كانت من المفترض أن توثق ما حدث في ليلة الوفاة. تسريب كهذا أعاد فتح فرضية التهريب وليس الانتحار فقط. ومع تفريغ دفعات جديدة من ملفات وزارة العدل الأمريكية، بدأت تظهر تفاصيل صادمة حول ما كان يجري داخل ممتلكات أبستين. وثائق تؤكد وجود غرف مراقبة متكاملة، وكاميرات خفية وجهت بشكل مباشر نحو الأسرة، وأقراص مدمجة تحتوي على صور ومقاطع فيديو مصنفة وممنهجة. الأخطر أن هذه الأنظمة لم تركب بشكل عشوائي، بل بمساعدة جهات اتصال روسية وصفت في المراسلات بأنها مفيدة، ما يفتح الباب أمام فرضية الابتزاز السياسي واسع النطاق. وفي قلب هذه الشبكة تظهر أسماء وشخصيات لم تكن عابرة. وثائق مسربة تشير إلى أن أبستين التقى بولي العهد السعودي محمد بن سلمان قبل أيام فقط من اغتيال الصحفي جمال خاشقجي في أكتوبر 2018. وفي إحدى رسائله كتب أبستين حرفياً: كان الاجتماع اليوم مع MBS مفيداً. رسالة قصيرة لكنها كافية لإثارة تساؤلات حادة حول طبيعة هذا اللقاء وسياقه، وما إذا كان ضمن شبكة العلاقات التي كان أبستين يوثقها بدقة. لكن الصدمة الأكبر جاءت من مسار آخر تماماً، مسار يمس مقدسات دينية. لأول مرة يظهر ذكر صريح لكسوة الكعبة المشرفة داخل ملفات أبستين. الوثائق تشير إلى شحن 3 قطع من الكسوة عام 2017 عبر وسطاء وصولاً إلى ممتلكات أبستين في سان توماس. وفي رسالة بريدية موثقة يطلب المرسل الاستفسار عن إمكانية تمرير الشحنة عبر الجمارك أو إرسالها مع مسافر، بينما تؤكد رسالة لاحقة وصول العمل الفني بأمان إلى منزل أبستين. صور أخرى ضمن الملفات تظهر ما يبدو أنه جزء من الكسوة موضوع على الأرض. وهنا حتى مع التحفظ القانوني، فإن مجرد وجود هذا العنصر داخل سياق ممتلكات أبستين يطرح سؤالاً صادماً: من سمح ومن سهل؟ وكيف خرجت قطعة من أقدس رموز المسلمين عبر قنوات رسمية أو شبه رسمية؟ وبينما تتشابك هذه الخيوط، يظهر الدور الإماراتي في الملف بصورة متكررة. الدبلوماسية الإماراتية هند العويس ذكرت مئات المرات في الوثائق: مراسلات شخصية، تنقلات بين عواصم عالمية، هدايا، وترتيب لقاءات داخل الجزيرة وخارجها. الأخطر أن الوثائق تشير إلى أنها قدمت شقيقتها هلا لإبستين ورتبت لقاء مباشرا بينهما في سياق يثير شبهات أخلاقية خطيرة. لاحقاً ظهرت هلا العويس كوجه إعلاني ومروجة لعلامات تجارية كبرى بدعم مباشر من إبستين في توقيتات سياسية حساسة. ومع تصاعد الفضيحة سجل ارتباك رسمي واضح تمثل في قرارات عاجلة بإعادة تشكيل هيئات رسمية بعد ساعات فقط من تداول الوثائق، ما فسره مراقبون كمحاولة لاحتواء الضرر. في جانب آخر من الملف تظهر أسماء متهمة بإدارة النظام نفسه، مثل ناديا مارسينكوفا التي استخدمت في مراسلاتها كلمات مشفرة، من بينها كلمة جوز الهند للإشارة إلى فتيات قاصرات في رسائل توصف بأنها من أبشع ما ورد في الوثائق. ولا تتوقف المفاجآت هنا، الملفات تشير إلى أن إبستين طلب كميات ضخمة من حمض الكبريتيك وسط تكحنات باستخدامه لإذابة أدلة أو جثث. كما يظهر مقطع فيديو غريب داخل أحد ممتلكاته يظهر شخصاً يداعب نمراً داخل قصره مع مربع مغطى قد يخفي صورة ضحية. سؤال بسيط يفرض نفسه: لماذا احتفظ إبستين بهذا الفيديو؟ ولماذا كان يوثق كل شيء؟ ومع كل هذه التسريبات لا يمكن تجاهل مصير الضحايا.
عائلة فيرجينيا جيوفري إحدى أبرز الناجيات وجهت رسالة مباشرة إلى غيسلين ماكسويل حملتها فيها مسؤولية مباشرة عن نظام استغلال ممنهج. فيرجينيا التي واجهت إبستين وشبكته بشجاعة نادرة توفيت منتحرة في أبريل الماضي بعد سنوات من الصراع النفسي والألم. وهنا يعود السؤال الأخير: كم عدد الملفات التي لم تفتح بعد؟ وكم عدد الأسماء التي ما زالت محمية بالصمت؟ وهل كانت وفاة إبستين نهاية شبكة أم مجرد إغلاق فصل بانتظار ما هو أخطر؟ ومن بين أكثر المشاهد غرابة تمثال لبقرة من سلالة هولشتاين فريز بالحجم الطبيعي. السكان المحليون ذكروا أن هذا التمثال كان ينقل من مكان إلى آخر بشكل متكرر، أحياناً أسبوعياً وأحياناً يومياً دون تفسير واضح، ما زاد من الغموض حول رمزيته أو الغرض منه. وتعود إلى الواجهة شهادات الضحايا. إحدى هذه الحالات كانت حالة تايالا ديفيز التي زعمت أنها كانت تبلغ من العمر 17 عاماً عندما اعتدى عليها جيفري إبستين، وهي شهادة نقلت عبر وكالة رويترز. كما أظهرت الصور تماثيل صغيرة ذات أشكال غريبة، قال البعض إنها تشبه الشياطين أو رموزاً غير مفهومة، ما دفع إلى الربط بينها وبين طقوس ماسونية أو شعوذة. وزاد الجدل بعد تداول مقطع فيديو جديد يظهر فيه جيفري إبستين وهو يصنع الموسيقى بينما تجبر فتيات قاصرات على الاستماع والرقص. وفي خلفية المشهد ظهرت صورة وصفت بأنها شيطانية معلقة على الحائط، ما أعاد فتح النقاش حول طبيعة الطقوس التي كانت تمارس داخل هذه الجدران. كما تداولت تقارير عن مقاطع تشير إلى ممارسات مرتبطة بالماسونية والشعوذة دون حسم نهائي حول صحتها، لكنها انسجمت مع السياق العام للصور والرموز. وتظهر أيضاً في الملفات فيرجينيا روبرتس جوفري مع صورة لها في سن المراهقة، وهي التي قالت إنها تعرضت للاعتداء من قبل إبستين والأمير أندرو في واحدة من أشهر القضايا المرتبطة بهذه الشبكة. ومن التفاصيل اللافتة تصميمات داخلية مثيرة للقلق مليئة بالأقنعة الرجالية، نسب تصميم بعضها إلى سارة كيلن من شركة SLK ديزاينز، وهي شخصية وجهت لها اتهامات بالتواطؤ، وقيل إنها احتاجت إلى صور لمستشارين مختصين في تحسين السمعة الرقمية. كما كشفت الصور عن غرفة مخصصة لأسلاك الكمبيوتر وكاميرات المراقبة داخل الجزيرة، ما يدعم فرضية وجود نظام مراقبة متكامل يوثق كل ما يحدث. وفي سياق آخر أشار بعض المتابعين إلى أن إبستين كان مهووساً بالأحواض المائية والأنفاق، وأن هناك وثائق تعود ل20 عاماً تتحدث عن هذا الهوس، مع ظهور مقاطع غير واضحة تظهر أنفاقاً تحت الأرض وأماكن لم يحدد موقعها حتى الآن. ويرى بعض المحللين أن شخصاً بهذه الطبيعة يفضل العمل في الظلام بعيداً عن النور، وهو ما ينسجم مع طبيعة أفعاله المظلمة. وأخيراً أعادت تسريبات إبستين إلى الواجهة حفل عائلة روتشايلد السريالي الفخم الذي أقيم عام 1972 في فرنسا، الحفل الذي اتسم بالملابس الغريبة والطابع الغامض. هذا الحفل عاد للضوء مجدداً بعد الكشف عن تعاملات إبستين مع هذه العائلة الثرية، ما فتح باباً واسعاً للربط بين المال والنفوذ والطقوس الخفية. كل هذه الصور، الوثائق، الشهادات، الرموز تتركنا أمام حقيقة واحدة: قصة جيفري إبستين لم تغلق بعد، وكلما خرج جزء منها إلى العلن كشف عن طبقة أعمق من الرعب وترك سؤالاً معلقاً بلا إجابة. كم من الأسرار ما زال مخفياً في هذا الملف، وكم من الحقيقة لم يسمح لها بعد أن ترى النور؟